يحكي وياك بموضوع خاص وانا دزيت عليك هنا حتى تاخذون راحتكم بالكلام. ظليت فاتح حلقي شلون طريق ملتوي حتى يحكي وياي. صحيح انا صديته اكثر من وراه، وحتى من حاول يتصل بي بدلت الشريحة من وراه، لأن أكثر من مرة حضرت بس هو مصر يتصل. أول مكالمة جاوبت عرفت من صوته، ما انطيته مجال يحكي، قبل حكيت وسديت النقال. بعدها صرت بس أشوف رقم غريب قبل أنطي حظه، ما بي حيل أبدل شريحة مرة ثانية. شنو صافنا أفكر شي يريد مني. فزيت على صوت باب الغرفة انفتح والدكتور فلاح يلا أنا أترخص عندي واجب أكمله وأرجع لكم. راح يسد الباب. حكيت تلقائيا دكتور عوف الباب مفتوح لا تسده. أباوع الليث رفع حاجبه الظاهر ما عجبه الحكي. أشهل الدكتور بيده يعني أروح وسد الباب وراك عبالة أنا زعطوطة قدامه. باوع علي شنو لهاي الدرجة ما عندك ثقة بنفسك تبقين لوحدك وياي؟ ترى احنا كبار مو مراهقين، المفروض تكون شخصيتك أقوى من اللي يهز باب يهزك باب مسدود. مو شغلة باب مسدود انت تشوفها انا خايفة منك. ما اريد ابقى لوحدي وياك بينما انا اشوف الباب عيب ينسيت لي احنا مكان عام والى احترام والناس اللي الظاهر ما يقولون عليا وعليك كبار لوحدهم محترمين راح يحتارون شلون يطلعون الحكي من جو القاع وانت مبين عليك ابن اصول ما يحتاج اعلمك. كنت احكي هو سابح بوجهي. سكت انتظر يحكي بس اشوف هذا بعد صافن وبجي. احمد فضل شنو بدت من عندي. رجعت خصلة من شعري وحطيتها ورا اذني. انتبه على حركتي وعيونه ما ضاعت من شعري. عبالك دا يحكي وياه. همست بصوت ناسي انت قلت له خليك كفر مكانك هنا المفروض حق الله مكانك بين يدي. فتحت عيوني بس سويت وحي ما سمعته. بدل كلامه شيء ما شلون ابوش وياكم. سؤال كان مثل الضربة على الخاصة. هيك تألمت من سؤاله من ذكرت موقفه ويا بابا. ليث أفضل ما أتكلم بهذا الموضوع لأن إذا فتح الموضوع حق الله المفروض مني ما أقعد ولا أحكي وياك على سويته ويا بابا. أباوع عليه فتحت حلقة مصدوم. ما كنت متوقع راح يكون هذا ردك إلي. شنو تتوقع أخذك بالأحضان وأقول لك عاشت إيدك على سويته ويا بابا. اسمعها زين أقول لك أستاذ ليث. أستاذ أنت تعديت على واحد من أهلي شيء ما مو هيك الحكي. أنا سويت هالشكل ردت أخذ حقك لحظة. ليث صحيح كانت نيتك تاخذ حقي من أبويا بس غلطان. إذا تعتقد بهاي الطريقة راح تقدر تكسبني خلي أصحصح تفكيرك عني. ترى أنا تعديت مرحلة المراهقة من زمان. هاي الحركة سويتها تقدر تملك بها عقل وحدة مراهقة راح تشوفك بساعتها البطل اللي أخذ بحقها من الظالم. بس من أشوفه قلة احترام. إيه لا تباوع علي متعجب. أنا احترامي من احترام أهلي وأنت هنت كرامتي بهذا تصرفك. وين كنت كرامتك من أبوي وشوه وجهي وقص شعري. هذا أبوي أنت قلت لها أبوي مني وبيا ما بين البنت وأبوها كرامة حتى لو كان أسوأ الناس. بس خلي أسألك بالعقل لو كانت الأدوار مغلوبة وأشوف أبوك أو أمك يضربونك ويهنون كرامتك قدامي تقبل أنا أروح ألزم أمك أو أبوك وأقعد أمثل بيهم بالضرب؟ أنا أختلف أبوي وأمي حتى لو يمدون إيدهم علي أفتخر على الأقل أنا رجال وأتحمل. ما جاوبني على سؤال ليه تهرب. لذلك دقلك ترضاها دز ناس عليهم يمثلون بهم الضرب. جاوبني بغضب لا مستحيل وأكسر إيده اللي فكر يمدها على واحد من أهلي. شفت شلون انفعلت مجرد تخيلك للموضوع عصبك لحد ليش تفضحها علي. شنو تتوقع تكون ردة فعلي من يدخل علي أبويا مطبة وتطبة تظن راح أفكر فأحفح وأقول شكرا ليث على سويته بأبوي. خلي بالك لو مهما يصير بيني وبين أبويا مستحيل أغضب عليه أو أتمنى له الأذية. لو يرجع بيا زمن وينعاد الموقف يمد إيده عليك أما أرجع أمسح بيه القاع ما أقدر أشوفه يمس شي يخصني ويأذيني. ما أتحمل أشوفه يمد إيده على شعرك اللي ياما كنت أتحلم وأتوسد عليه بتالي الليل. هي قصة بدون ما يوجع قلبه. ليث تعرف شنو مشكلتك. أنت عاقبت بابا لأن هو سوى وخرب لعبة حلوة عندك أو سيارة جديدة تخاف عليها لا تخرب وتتضرر. شي ما أنتي غلطانة. أنا أجيت اليوم حتى أحكي وياك بخصوص هذا الموضوع. أنا ما أشوفك كسلعة أو لعبة مثل ما يقولون لا بالعكس. أنا من اليوم يوم دخلت بها غرفتي أو بكتها أنتي بس دخلتي الغرفة لا أنتي بداخلي جوا بقلبي بدون ما تستأذنين. صبت مالي سلطة على مشاعري وتصرفاتي وياك. حاولت أملك السلطة على قلبي بحضورك وأتصرف صح بس غصب عني تصرفاتي تخوني من قد اللهفة واستعجالي.
خلاش تبتعدين عني وتخافين مني. حقي من أخاف منك، وانت كل ما وافق وياك تحذرني منك. انت نار بس من يمك انطفي وأصبح ضماد. شوفي شيماء، أنا رغم الحواجز والقيود الموجودة بحياتي اتحديت كل شيء وضربت كل أفكاري بعرض الحائط، وإجيت حتى أحكي وياك. بشنو تحكي وياي؟ شيماء أنا أريدك تصيرين زوجتي. قمت من مكاني مثل المقروصة، طاب الحكي من عقلي، قعدت أرمش بعيوني، أفتح حلقي وأرجع أسده. ما أريدك هسه ترجعي لي جواب، أروح للبيت وأخذ راحتك، وباكر أنا أجي وأريد أسمع منك رد. لا باكر؟ شنو ما أقدر أفكر هالشكل؟ أنطيني مهلة أفكر بيها براحتي. كنت أحكي وحيل خايفة، ما أعرف إيش بيه، معدتي انعقدت وقلبي يريد يقمز من صدري. ترى ما حاجيتها تفكير، هي كلمة وحدة، لو لو موافقة. تسعة عيوني، لا تجرب حظك وتكون واثق من نفسك هالشكل. ترى أنا بعدني ما غيرت نظرتي عنك، وهذا الشيء بحد ذاته يخليني أطلب منك وقت أفكر أباوع عليه. بده ياكلني. والله لعبتي بأعصابي، عمري ما عانيت ويا مرة ولا قاعد بحياتي أفكر بردة فعل أي واحد. لا أنتي خليتيني أمشي وأحكي ويا روحي. على العموم نعطيك فرصة تفكرين، بس لا تتأخرين بالرد، لأن التأخير مو من صالحك. ليش يابا؟ إذا موافقة ولا تتأخرين بالجواب طلع حلفي منك بالخطوبة. وإذا كان جوابك رفض ومتأخرة عليه بالرد، والله أمش داعي عليك بساعة مغربية بيوم الوقعتي بيدي. هم رجعنا للغد التهديد، للغة التهديد. لا مو تهديد، هذا يسمونه تحذير. رحت نمت على الفراش أفكر بيه وبهيبته وبكلامه وبغضبه وبكل شي، حتى من أريد أعدد عيوبه تصير بعيني تافه، وبشغله أو مش فعل حب الموجود وبقلبي يخليني أتغاضى عنها. ضحى أقوله هدى، انتي لاحظتي شي يوم اليوم قاعدة كله بالغرفة حتى ما طلعت تغدت ويانا؟ شنو ايش بيها مريضة؟ والله علمك. يلا خلي اروح اشوف ايش بيها. بعد فتحت الباب على كيف دخلت على اطراف اصابعي، كانت الست متمددة على بطنها وسبحانة وغير عالم. رحت ركضت عليها وعطت بصوت عالي. بو طفلت من مكانها مفزوعة. وشنو جنية قومتيني اختي شيماء؟ ما اعرف ايش بيها امانة، ما تقولي لي اختي ايش بيها. ليش سبحانة؟ قامت من مكانها امشي منه. اريد اطلع، خلي اروح اكل، جوعانة. انا اصبلك اكل وانتي احكي لي ليش هالشكل دايخة ورايحة بعالم ثاني. والله انتي لزقة، بعدين احكي لك بالليل مو هسه. كانت شيماء تضحك وعيونها تلمع. اول ما اشوف اختي تضحك بفرحة، يا رب دوم الضحكة والله تلوق لك. يلا امشي لا تغشمريني. ما تغشمريني بهاي الكلمتين، وما راح احكي هسه الا بالليل. طلعنا صبت لها غدا، وانا افتر وراها مثل ديله. تعودت اصلا مو جديدة علي. قعدت تاكل واجا بابا راح الضحى صبت له غدا وقعد ياكل ويا شيماء، ياكل ويحكي لنا عن يومه بالشغل. وشيماء بحكم خبرتها بالنظام المستشفى قعدت تنطي بعض المعلومات. كنا قاعدين على حب الله، كانت تدخل عليها سليمة ام العلوم والمصايب. قعدت يم بابا. اقول لك اليوم الناس اجوا يبدون يعرفون شنو جوابك عن موضوع ضحى قمزت من مكانها. بيبي ما اريد اتزوج، انتي انشبي واكلي تبن وخلي ابوش يحكي. جوابها اثير. يما قلي لهم ما عندنا بنية للزواج. هاي يما اثير قاعدين يمك شوي واكلنا راسك بالحكي وبدلوا رايك على امك. لا يما البنات ما لهن دخل برضي. الناس انا رحت سألت عن الولد، طلع واحد حافي منتف، يوم يشتغل وعشرة ماكو شغل. مال شنو انطيه ضحى؟ هسه اللي يسمعك يقول بنت ست الحسن والجمال مو زين. لقيت لك واحد يدق بابك ويريد يخطب واحدة من بناتك. ابو الضحى شلون عيونها قامت تلمع من الفرحة. مضت الايام، بدت امتحانات اخر السنة والتهيت بدراستي، بحيث ما قمت ما اشوف احد ولا ادري شنو الموضوع بالبيت. بس الشيء اللي لفت انتباهي الضحى اللي كثرت صفناتها ودخلت حالة اكتئاب. مرة سمعتها تتعارك ويا بيبي سليمة اللي نشبت وياها من ذاك اليوم على مود رفضها. رفضت ابن قرايبها وصارت طلع لها شغل من جوا القاع. البارحة خطية خلتها تغسل السطح، واليوم قالت لها تنظف البنكات. وهسه خطية طلعت لها المواعين القديمة من عهد جدي، قالت كلن غسليهن بيت جوامينا عندهم عبس ويردون ياخذونهم. خطية هي ضحى ساكتة وما تقول شي، بس مرات هاي سليمة من نامت عليها سليمة
تستفز الواحد الله يسلط على حد تشبده بليلة ظلمة. ضحى كانت تصب المعاه سليمة تعوم فوق راسه. سليمة أم داكر الغمة تاليتك راحت عن نسين مثل أختك الكبيرة وظلينا بحصرة الرجال. هسه لو موافق على هذا ابن قرايبي كان هسه انتي ملتهية تجهزين لعرسك وفي حالاتك، بس انتي مو وجه نعمة تبغين فقر بنت فقر مو بعد أمك منو مشهدتها بالفال الشيء. ضحى وصلحتها مسحت ايدها وشمرت الجدوى من ايدها بالقاع وصادفت كانت اكو سكينة على السنقوير أماعين لزمتها وهي تقلب بيها بصورة عادية وحكت بصوت ناصي يلعن عن الانفجار، يعلن عن الانفجار. شوفي انا كل شي اتحمل بس ما تغلطين على امي وهي ميتة لا هنا وحدك. كانت تحكي والسكينة بيدها وسليمة انقلست بمكانها تباوع على السكينة وانا خربانة ضحك على شكلها. سليمة هاولش شو تريدين تذبحيني؟ بالله شو عوفي السكين من ايدك، ترى الشيطان شاطر والله مو اشطر منك، الشيطان يمش طفل بروضة من سوالفك. عدت هذا اليوم وصار الايام تجر ضحى صارت حالتها النفسية صفر. كل يوم اسمعها تبكي بالليل جوا الغطاء. ادري يا اختي تعاني من الوحدة لان كنا مشغولين عنها وهي قاعدة لوحدها بين 4 حياطين. صرت ادعي لها بقلبي بس كون يرجع صهيب للعراق ويخطبها، بس هذا الثاني كلش اتأخر ولا بعد هم أجل رجوعه سنة ثانية. يوم ثاني كان آخر يوم بالامتحانات بالمدرسة. خلصنا الامتحان وكالعادة اجتمعنا ويا البنات وصادفت هالة عزمتنا من على عرس أختنا. عزمتنا كنا على عرس أختها هالة. هدى دعوة خاصة من أمي قالت قولي لهدى خلي تيجي هي وخواتها العرس منى. أزعل عليهم إذا ما أجوا فرحت وقلت من أرجع فرح ضحى حتى تحضر روحها على مود غير جو. رجعت للبيت وشفت شهد صديقة ضحى عندنا بالبيت. لاحظت هاي الفترة كثير جيات شهد الضحى بالصدفة كانت مرة من يومهم سمعتها تحكي ويا ضحى تقول لها ولك والله مو لين أخوي أقول لك وافقي على الزواج منه بس عاجبتك هاي العيشة اللي انتي بيها لا طلعة ولا ماشية وفوق هذا كله بيبيتك ناشبة وياك وهي مطلعة عينك. ضحى اي ما يخالف اتحمل ما مستعدة للزواج هسه صدقيني شهد براحتك بس والله اخوي ما يتفوت حلو كشخة هو كبير بس يعني الكل بالكل تدرين هو شايفك مرة وسألني عليك وين شايفني يقول شفتها من كانت بالمدرسة كانت تمشي هي واختها الجنية ام لسان هدى عمه حتى عمه. هاي شي تريد من ضحى ليش تحوم عليها وليش ضحى ما قالت لنا عن موضوع اخوها.